زين، بصفتك انت كمضمد نقدر باكر الصبح ندزه مخفور للمديريه بالكوت؟ والله سيدي انا ما ادري شو اقول لك. صحيح انا مضمد وخبير بشؤون التضميد والتطبب. هم قام يتشعبن ويتمنطق وناك تروح تجنب سيفس، خايف من سيد المعاون يقول لك هو هذا يقدر يدبرها يا ما يدبرها، انت بالمسألة مالك كذي. تشوف سيدي تشوف هل خانقني منا، اريد احكي ما اقدر. اخي انت قاعد تتمنطق وتغلبل علينا السيد اللي يلا احكي. ما اظن سيدي اذا مشيناه شوية معناته الكسور اللي برجله بعد ما تجبر. اي بفطور رجليك هاي انا مش يرجف والله ويصيبه ما ادري شنو احنا كفيلين بيه ولاك. بابا هذا شلون حكي؟ المجرم احنا مسؤولين عنه وعن سلامته. انا اشوف لو انت وحنون باكر تاخذون الكوت. انا سيدي كان شو مسوي؟ لا اخي انا اريدك ترافقه، اخاف يصير عليه شيء. سيدي ودكاني ومصالح الطبية. اسمع شوف الخب والمصالح الطبية، هسه عاد المراجعين لازم يصير على عيادتك ابو الفطور الغليظة.